السلام عليكم، bienvenue dans ma chaîne ام المطبخ. Aujourd'hui حبيت نوريكم كيفاش نديرو المتوم ولا les boulettes، chaque région كيفاش تسميلو. Donc directement نبدا ندير شوية تاع الزيت، هاوليك نص كاس تاع لاتاي، نزيد شوية تاع la margarine، voilà نص تاع la margarine. نبدا ندير بصل، نص نخليه هنايا la viande hachée. Donc زوج تاع بصلات، ندير directement اللحم هكذا des petits bouts، نزيد الحمص تشمختو، voilà هاكيك، نزيد شوية تاع المعدنوس، donc ندير بارد في بارد، نزيدو شوية تاع الملح، شوية تاع الكركم، un petit peu تاع القرفه، un petit peu برك، ونحطو فوق النار. هاوليك directement نحطو فوق النار ونخليه يطيب بارد في بارد. دوكا sans tarder ندير، donc نخليه يتقلى شوية، نخليه يتقلى شوية pendant هكداك 10 minutes préférence. Donc directement ندير لكم la farce. نبداو la viande hachée، هاوليك شوية برك تاع البصل، نزيد له المعدنوس، نزيد له شوية تاع الزيت، نزيد شوية تاع la margarine un petit peu برك، نزيد له وحده تاع الثوم، ولا غير تعطي له un bon goût، ونديرك ناكلو في المركز. هاوليك وحده برك، une cuillère تاع la chapelure، بيضة مع le poivre. Donc نخلط كلش، هاوليك très facile، نخلط كلش. نخليه شوية حتى تطيب la viande اللي درنا في القدرة نص طياب، ومن بعد le temps ندير انايا les boulettes تاعي، ومن بعد نوريكم كيفاش نمرقلو بالماء. ندير لتر تاع الماء uniquement، ومن بعد نمرقلو، نوريكم la suite تاع tout à l'heure. Voilà هاوليك les boulettes نتاعي درتهم des petites boules، هاوليك la sauce كيفاش جات خثره عاقده. وقتاش تعرفوا ولا ال moment اللي ديروا فيه تدخلوا les boulettes، نحيو هكذا الحمص، نصو بيدكم هكذا، ديروا له كي يجي هكذا نص طياب، ça veut dire c'est bon، c'est le moment. ثاني la viande تاعكم ديروا لها هكذا كي تجي برك يدكم تجوز، ça veut dire c'est bon طابت. Donc ال moment هذا نشد les boulettes نتاعي وندخلهم لهنايا وندير لهم un quart d'heure. هاوليك les boulettes تاعنا ولا المتوم، كل واحد كيفاش يوكلو كيفاش خرج، ولا غير الريحة تاعو ما نقولكمش. دوك نسقي لكم شوية تشوفوه بعينكم. À la fin j'ai râpé une نص تاع طوماطيش juste برك pour la couleur. هاوليك ندير شوية تاع المعدنوس.